بسم الله، توكلنا على الله. السلام عليكم البنات، واش راكم؟ ان شاء الله كامل راكم بخير. اليوم البنات باغا نوجدوا les galettes للدراري باه يقراو القهوة تاع الصباح وتاع المساء. نوجدوهم بواحد الطريقة بمكونات بسيطة موجودة في كل بيت. نبداو على بركة الله في الوصفة تاعنا. نبداو على بركة الله البنات. عندي هنا عندي قرصة الملح، ندير بحبات بيض. نبداو في الوصفة تاعنا. حبات بيض، عندي كاس غير ربع تاع سكر، ال batteur الضراب الكهربائي. نخدم حتى يبيض لي الخليط. البنات شوفوا الخليط كبيرة، نحس بداك السكر كامل ذاب. نزيد عندي كاس تاع الزيت، نفس الكاس عبرت به، ها كاس تاع الزيت نزيده تدريجيا وانا نخلط بال batteur تنكمله. ما تزيديش خطره واحدة، زيدي غير بشوية. في هذه المرحلة البنات نزيد شوية تاع la vanille، قلعت ال batteur البنات، الضراب الكهربائي، ونزيد الفارينه غير بشوية ونخلط حتى تولي لي عجينه طرية. عندي كيس خميره الحلوى، كيس ونص، ندير درت كيس، ندير نص كيس ونص خميره الحلوى، ونبدا نزيد تدريجيا في الفارينه ونخلط. تولي لي عجينه طرية. هاي البنات لمت العجينة، هاي مازالت طرية، درك ندير نشكلوها. هاي العجينة تاعنا ونشكلوها. جبت ورق الطهي غندير فوقها ما نزيدش الفرينة البنات، وندير الوراق، نورقها على حسب ورقتها، ونجيب الطابع اللي باديه نخدم ونبدا نقطع فيها البنات. الطابع اللي بغيتو ديروه ديروه. نشعل الكوشة وندير هادي البنات اللي تقلعوها، الحواشي اللي تقلعوهم هادو غير بشوية عليهم، عاودي ديريهم لميهم، ديري عليهم زيدي عليهم شوية جديد وخدميهم بهذه الطريقة البنات. شوفوا السمك تاعها بهذه الطريقة، ونديرهم في الصينية ونكمل كامل الوصفة تاعي. هاني البنات ان شاء الله يكون يبان لكم، ونديرهم طريقه سهلة وبسيطة. ان شاء الله تسمعوا فيا مليح البنات، راكم قلتوا لي الصوت شوية ناقص. نكملهم كامل البنات ونرجع لكم. هذوك اللي بقاو لي البنات لمتهم زدت عليهم شوية اللي كان باقي لي العجينة اللي ماهيش مخدومة، زدتها عليهم. وراني باغا نعاود نوصف ونكمل كامل الوصفة تاعي كاع الحبيبات اللي عندي، نعاود نرجع لكم البنات. هاني كملت قطعت الحلوى تاعنا، هذه الكمية بهذا الحجم قطعت لي 32 حبه. ندير هنا عندي حبه بيض البنات، بنديروا la dorure بنديروا الطليه تاعي. عندي هنايا شوية كاكاو، مغرف صغيرة ولا نص مغرف صغيرة تاع كاكاو، نزيد معاها شوية تاع la vanille ونخلطها باه نطلي الحبات تاعي مليح البنات. نجيب فرشيطه عندي هنايا نطلي الحبات تاوعي كامل بهذاك البيض ولا الكاكاو. ان شاء الله البنات راكم تسمحوني نطلي الحلوة تاعنا كامل. ونجيب كامل الحلوة وندير هذيك الطريقة اللي كامل ما نعرفوها بالفرشيطه، ونعاود نرد هاك. هذه هي، نكملهم كامل نديرهم يطيبوا. ومن بعد نوريهم لكم. البنات هام les galettes تاعنا حضروا، مكونات بسيطة، حضرتي لوليداتك des galettes خير ملي تروحي تشريهم من برا. البنات وانتم تتفرجوا في الفيديو، اللي عجبتها دير لي j'aime ودير commentaire وتبارطاجي مع الاصدقاء تاعها. هاي بينا مكونات، شوفوا البنات كي يجوا. بغيتي تزيدي طيبيهم، انا نبغي نطيبهم كيما هكا، بغيتي تزيدي تحمريهم تزيدي حمريهم. اهمينا بمكونات ويجوا، شوفوا البنات يجوا طريين croustillants. وشهيتكم في الجنة البنات، والى الملتقى في وصفه واحدة اخرى ان شاء الله.